علي صيام وانا دفعت، يعني هل علي صيام بعد هذا ولا ايه؟ شو الأحوط لدينك؟ ايه؟ شو الأحوط؟ هذا خلاف بين العلماء، شو الأحوط لدينك؟ والله انا ما عارفه يعني اصوم ولا ادفع ولا يكفي خلاص انا اللي بحطه. يدفع كفارته مع الصيام، هذا الأحوط، وهذا ما عليه جمهور العلماء رحمهم الله. علمتي؟ الصيام يقضى الصيام يقضى إلا إذا كنت مريضة مرض لا يطاق معه الصيام، لكن اختي ما عليك من الأيام. علمتي؟ وهم يستدلون من قول الصحابة رضي الله تعالى عنهم في أن المرضع والحامل لا قضاء لها، بس تطعم وخلاص وما عليها قضاء. لكن أنا أريد قول النبي صلى الله عليه وسلم صراحة، أريد قول محمد عليه الصلاة والسلام.